بقى واحد لا كيسيون Posez votre question. بالنسبة لي فيلوبلوم كيفاش situé sur la paroi latérale de leur follicule. Pour les fils de plumes, on a dit formé à la paroi follicule de plumes de compteur. La paroi follicule هذا كامل تعتبر paroi follicule. Voilà, هو الباروا follicule. هنا الفوليكول حيت هنا غادي تبدا لا فورماسيون، هنا غتبدا لا جيرميناسيون دو بلوم في هاد البارتي هادي، من هنا غتبدا. دونك هذا هو الفوليكول، ها هي السميه ديالو فوليكول. عرفتي دابا؟ فهمت. اوكي. لا فورماسيون دي بلوم دو وازو. اون بلوم دابا كيفاش غادي تصاوب لنا واحد لا بلوم. هنا ديجا غناخدو قلنا كولتور جينيرال، ما غاديش نتعمقوا بزاف، ولكن غير غادي نقرا، ما غاديش نتعمقوا بزاف، غير غادي نقرا. اون بلوم ني d'un bourgeon épidermique que se lève une papille dermique vascularisée. Le bourgeon s'allonge en un cylindre épidermique oblique entoure un axe dermique ou pulpe. هنا شنو شرح؟ قلنا لو بولب، هنا شوفوا معايا في هذه البلاصه، لو بولب شوفوا في لو ديفلوبمون دو بلوم هنا في لا شيما. هاد لو بلوم هنا كيبدا الخدمه ديالو، فاش غيبدا يتصاوب لا جيرميناسيون ديالو غتبدا هنا. دونك غتبدا par un bourgeon épidermique. دونك في لو bourgeon épidermique اللي هو واحد البابيل ديرميك كيكون تري فاسكولار، كيكون فاسكولاريزي. وهنا فين ما نقولوا فاسكولاريزي سا فو دير كونتيان دو فيسو سونغان. ديجا لي فيسو سونغان هما اللي كيغديو لي بلوم. دونك لي بلوم ما يمكنش غادي تعيش واحد لا بلوم سون نوريتور. دونك لا نوريتور منين كتجيها من لو سون، كوم لو كا ديال لي بوان. دونك هنا كتكون فاسكولاريزي capillaire هو الكابيلير سونغان. ان كابيلير سونغان فيسو سونغان هو اللي غيعطينا لا جيرميناسيون. من هنا غادي تبدا لا جيرميناسيون. دونك وغيدير واحد سالونجمون، واحد لو بورجيونمون غيدير واحد لو سالون، واحد لالونجمون. هاد لالونجمون كيكون سيلندريك، دونك غيكون بواحد الهيئه، واحد لا فورم اللي هي اسطوانيه، وغيدور لنا على واحد لاكس. هذاك لاكس هو اللي سميناه البولب. لاكس اللي من بعد غادي يصاوب لنا اون بلوم. من بعد puis s'enfonce progressivement par sa base sous la surface de la peau. من بعد شنو كيدير؟ كيبقى سوفونسي، كيدخل في لا باز ديال لا سيرفاس، غادي يخرج لا سيرفاس. دابا هنايا كنشوفوا قلنا puis s'enfonce progressivement par sa base sous la surface de la peau. ديجا قلنا هاد لا بارتي غادي تخرج من لا باز. فاش كنهضر على لا باز قلنا كنهضر على البلاصه، اخر بلاصه هي هذه لا باز. هنا الفوق راه لا سيرفاس دو لا بو، هاد البلاصه لا سيرفاس شنو كتشوف برا، وهنا لانتيريور دو لا بو. ديجا قلنا بان هاد لو جيرم اللي هو لا بولب راها ديرميك وراها فاسكولاريزي. دونك فاسكولاريزي كونتيان دو فيسو سونغان، فيها واحد دي كابيلير سونغان ولا دي فيسو سونغان. دونك كونتيان دو سون. شنو غادي دير؟ غادي دير واحد لونفونسمون وي ولا بوسي، وغادي تدفع باش انها تخرج لا سيرفاس، تخرج لبرا. دونك غادي تخرج لبرا. هنا شنو كيوقع لنا؟ اونترين ليبيديرم كي سانفاجين اون ان فوليكول بلومير. هنا غادي توقع لنا واحد لانفاجيناسيون. لانفاجيناسيون ديجا قريتوها في لومبريولوجي. دونك غتوقع لنا واحد لانفاجيناسيون غادي تطلع للفوق، هاد لو تيرم غيطلع للفوق كوم لوكا ايسي. دونك بحال هاد الحاله هادي اللي عندنا هنايا، لو جيرم غيطلع للفوق، دونك غيطلع
الفوق. Alors, on continue. Au sein de l'épiderme épaissé de la partie apicale de bourgeonnement, donc l'épiderme غتولي تزيد في la partie apicale اللي هي la partie au sommet, la partie اللي الفوق غتزاد تولي épaisse كتعراض. Des fils longitudinaux de cellules poussant à partir d'une zone germinative annulée au collier. Donc هنا ما غنوليوش نشوفوا في la partie 1 غندوزو ل la partie 2 هنا في le 2 وشنو غادي يولي يدير هاد لو جيرم غيزيد في لا جيرميناسيون ديالو ها هو الفوق في لا بارتي ابيكال وغيصوب لنا واحد لا زون هادي هي لا زون اللي غادي يصوب دونك جو ميكسكوز هادي هي لا زون هاد لا زون اللي دورت عليها هاد لا زون غادي دير بحال غادي تولي بحال ان كوليي ان كوليي هو داك العقد اللي كيديروه البنات اولا العيالات دونك كيديروا واحد لو كوليي كيدوز واحد العقد كيكون مثلا داك العقد ديال الجوار ولا هذا المهم العقد غتكون بحال واحد لو كوليي غتصوب لنا كوم ان انويل او كوليي شنو كيدير داك الكوليي سو فاكيوليز اي سو كيراتينيز وغيصوب لنا دي كريت باربير غيوقع له لا فاكيوليزاسيون وكتوقع له لا كيراتينيزاسيون وغادي يولي يتصوب لينا واحد لو باربير هاد لو باربير هو اللي من بعد يعطينا دي بارب ودي باربي يعطينا دي باربير هنا شوف معايا في هاد البلاصه هادي واحد لا كوب ترانسفيرسال هاد البلاصه هنا قسموها هكا كتبان هذا هو لو كوليي هنا لو كوليي هكا كيبان لو كوليي هادشي علاش سماوه كوليي دونك سميتها لا زون جيرميناتيف تصوبت لنا على شكل واحد لو كوليي ديك لا لا بلوم كتزيد في لا جيرميناسيون ديالها وفي لو ديفلوبمون ديالها وفي لا كرواسونس دونك وصوبت لنا واحد لو كوليي هاد لو كوليي قلنا كيوقع له لا فاكيوليزاسيون ومن بعد غتوقع له لا كيراتينيزاسيون يعني غيدخل لنا لو بروتين كيراتين وغادي تصوب لنا اون كريت باربير تصوب لنا واحد لا كريت باربير هادي هي لا كريت باربير هي هادي اللي هنا لتحت انا غادي ندير لها واحد هادي هي لا كريت باربير دونك هادي هي لا كريت باربير دونك vous voyez ici la crête barbère هنا لا كريت باربير باينه مزيان من بعد هاد لي كريت باربير شنو غادي يوقع ليهم دي كريت غادي يجيو لنا دي كريت باربيلير les crêtes barbilaires se différencient de la même façon de part et d'autre des crêtes barbaires. Donc les crêtes barbaires ou les crêtes barbulaires عندهم la même façon. Donc غادي يديروا حتى هما غيوليو بحال comme un collier وغيديروا la vacuolisation وغيوليو يديروا la kératininisation باش غادي يوليو وحدين غادي يوليو دي crêtes barbaires وحدين غادي يوليو دي crêtes barbulaires. من بعد l'ensemble de les bouches plumaires est revêté d'une gaine kératinisée. Donc l'ensemble ديال les bouches plumaires l'ensemble ديال les bouches plumaires c'est نحيد هاد les façons اللي درت. Donc l'ensemble ديال les ébouches ou les bouches primaires غادي تغلف revêtu غادي تغلف ريكوفير غادي تغلف لنا بواحد لاغان كيراتينيزي بواحد لاغان كيراتينيزي هي هنا لان دو سيلول ابيديرميك فورماسيون دو الكالاموس اي لي كريت باربير دونك هنا كتكون لا فورماسيون دو كريت باربير ولا زيدتو تشوفوا هنايا عندنا سي 3 اس سي 2 ها هما هنايا كبار سي 2 هي واحد لا كوب ترانسفيرسال او نيفو دو كوليي دو لو كوليي و سي 3 هي لا كوب واحد لا كوب ترانسفيرسال اوسي ديال كريت باربير دونك لا كريت باربير و لو كوليي دونك شوف كيفاش كان لو كوليي وقعت له لا فاكيوليزاسيون وقعت له لا كيراتينيزاسيون وعطانا دي كريت باربير كوم سا من بعد غادي يجي هاد لو جير
l'ensemble de les bouches وغادي توقع له لا كيراتينيزاسيون غيزيد يغلفوا واحد البروتين ديال الكيراتين وغيتسمى اون غان بلومير غتولي تسمى سميتو اون غان بلومير كيراتينيزي différencié à la périphérie donc différencié à la périphérie du bourgeon épidermique la périphérie هي هاد البلايص اللي كيكونوا في القناه donc كيكونوا في لا بيريفيريك كنقولوا لا بيريفيريك l'évolution de les bouches est simple dans le cas du début et complexe dans le cas d'une plume de compteur donc le cas ديال le début déjà قلنا le plume de début هما le plume de poussin هما le plume primitive ديال البوسان او الاوليين le premier plume de poussin كيكون عندهم l'évolution ديال هاد les bouches très simple au contraire chez les plumes de compteur donc les plumes définitives de l'oiseau هنا déjà هضرنا على la formation de plumes نفس لو كا ici هذا هو الفوليكول اللي ديجا تكلمنا عليه تكلمنا على الفوليكول هاد الفوليكول هنا التقسيمات اللي قسموا واحد لا كوب ترانسفيرسال هي هادي دونك هادو هما لي كريت باربير هما باينين مزيان l'immersion d'une plume en compteur donc هادي هي l'immersion ديال البلوم هكا غادي تخرج لا بلوم دو compteur هنا immersion d'une plumule هنا كتخرج بلومول دونك البلومول هما لي بلوم دو ديفي شوف كي كتخرج uniforme contre les plumes de compteur donc الفوليكول عندهم بجوج ولكن الفوليكول ديال لي بلومول très petit contre le follicule des plumes de compteur est très grand